السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كداين مع الصحه؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اذا اليوم جيتكم بخبر جديد. كيف ما كتشوفوا في هذا الفيديو انه تم رصد ديال جوج ديال النموره في المنطقه ديال القصيبه. فكيف ما كتعرفوا ان هذا النوع من الحيوانات ما مولفينش كنلقاوهم في هذه المنطقه، وما موافينش نشوفوهم في المملكة المغربية ككل. لهذا كنتمنى أن المسؤولين ديال المياه والغابات أنهم يتخذوا الإجراءات اللازمة باش يحميو السكان ديال المنطقة من الخطر اللي يقدروا يشكلوه هذا النوع من الحيوانات المفترسة اللي كتجول بكل حرية لحد الساعة في هذه المنطقة.